السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دابا مع الطريقة رقم 3، باننا غادي نصيفطو les données، نعاودو ريكيبيريوهم في page اخرى. Bon، نمشيو لل cours ديالنا ASP. ودابا مع الطريقة سميتها غادي نخدمو ب les cookies. كيفاش كيخدموا هاد les cookies؟ اولا كنجيو بحال تنكريو واحد ال fichier texte، كنعرفو فيه les colonnes اللي بغينا نعمروهم، مثلا deux colonnes، بغينا login و mot de passe. كنعرفو ال colonne الاول، ال colonne الثاني، وهو كيجي تيسيباري بيناتهم. مثلا تيكون عندنا، هذا هو، تيكون عندنا ال fichier مثلا كوكيز ديالنا هو هذا. كيجي كتعرف لي مثلا login وال pass. هو كيجي، فاش كيجي ال login مثلا عماد، ال mot de passe 123 مثلا، سمية وجدان، ال mot de passe ABC. هادو فاش كتعرف هاد الكوكيز، هذا هو تي اوريجيستريهم ليك في ال navigateur ديالك. فاش كتبغي تخدم هم مرة اخرى مع مثلا كتبدا I، كيطلع لك الكماله ديالها، وكذلك ال mot de passe فاش تكون enregistré تيعمرو ليك. هذا فين كنشوفوه بزاف؟ غادي تلاحظوا بانه في la page ديال الفيسبوك، فاش كتدخل login تيعطيك des possibilités بانك باش تعطيك اسماء. مثلا هنايا كتشوازي منهم وحده، automatiquement تيعمر لك le champ ديال login و le champ ديال ال mot de passe، الا كنتي انت déjà معمر ال mot de passe فيه. مثلا باش نديرو فيسبوك بحال هكذا، فاش كنجي الايميل مثلا تيعطيني هما هادو اوريجيستريهم. فاش كنشوازي واحد فيهم كيعمر ليا ال mot de passe، كيعمر ليا login. هادو هو كوكيز. دابا كيفاش نخدمو بهم في l'ASP؟ هذا هو la vidéo ديال اليوم. Bon، غادي نمشيو ال cours ديالنا. غادي نكريو واحد ال form جديده نسميوها cookies ولا TP، نسميوها TP 4، TP 4. Voilà، اشنو غادي تكون فيه؟ غادي نديرو فيه كري واحد طابلو باش يكون داكشي organisé. tableau غادي تكون عندي فيه السمية والكنية والموت، المهم login وال password و bouton. انا غيكون فيه 3 على 2 هما هادو. هنا كنجي هنا غادي نعرف هنا، نقول ليه login وهنا mot de passe، ونديرو bouton اوري text. هنا نديرو واحد text box. Alors هنا نجيبو text box الاول، text box الثاني، وغادي نديرو واحد ال bouton اجيتيو. Bon، هي هذه ال bouton غنوضعو فيها بحال هكا. Alors ال bouton غادي نوضعو فيها كوكيز. كيفاش نعمرو cookies؟ ب les données اللي غادي نكتبو. Alors كنجيو اول حاجة شنو كنعرفو؟ تنديرو HTTP cookies. كنسميوه مثلا، اش نسميوه؟ نسميوه CO égal new. انا اش نديرو؟ New HTTP cookies. نسميو داك ال fichier اللي بغينا، نسميوه test.virgule. Alors دابا غادي نجيو غادي نديرو co point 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 values point values point add، وغادي ناجوتيو. شنو هما les champs اللي غادي ناجوتي؟ عندي الاولاني هو ال login. منين غادي ياخذو؟ غادي ياخذو ليا من text box 1 point text. وغادي اجوتي ليا عاوتاني co point values point add، اللي غادي ياخذو ليا هو mot de passe، سميو MP. وغادي ياخذو ليا من text box numéro 2.text. هادو كلهم تيكون خداهم. Alors دابا غادي ناخذ، دابا باش نصيفطو هاد la cookies غادي نديرو response point. cookies.add. فين غادي ناجوتيو هادشي هذا؟ غادي ناجوتيو لهاديك غادي ناجوتيو كامل هو هذاك CO هو اجوتينا دابا. من بعد منه منين غادي يجيبو؟ غادي يقول لي response.redirect لا نسميوه TP 4 1، يعني غادي دير page اخرى aspx; Alors حتى لهنا تنكونو وجدنا les données اللي كيدخلوا ليا في هاد la page هادي وكنستوكيهم في هاد ال test. دابا غادي نمشي لل page اللي سميتها TP 4 1، غادي نوجد TP 4 1 aspx هي هادي. ال design ديالها قلنا باننا غادي ريكيبيريو، اشنو غادي ريكيبيريو؟ غنجي نديرو new tableau فيه تا هو 3. Okay، غادي تكون عندي text box، تكون عندي text box الاولى، text box الثانيه، تكون عندي bouton ديال récupération هي هادي. Alors خلوها هي هنا ونجيبو هذا، هادي هنا، هادي هنا، وهادي نجيبوها هنا بحال هكا. هادي نسميوها récupérer. Récupération. Alors فاش نبرك على هاد ال bouton هادي، هنا شنو درت؟ نسميها récupérer. Alors فاش نكليكي على هاد ال bouton خصك تجيب لي هنا ال login، هنا password. Okay. Alors هنا شنو تنقول ليه؟ تنقول ليه راه عندي في ال HTTP cookies غادي نقادو واحد نسميوه CC égal. هاد المرة هو ماشي غادي يكون ليا new ال type ديالو كوكيز نيت بغيت نصيفط ليه، ولكن هو غادي يكون request.cookies اللي اسميتو بنفس السمية اللي كنت هو test. غادي يقرا من داك ال fichier اللي سميتو test. Okay، كنجيو هنا oui كنديرو هنا مع ماشي اقواس، كنديرو هنا المعقوفات بحال هكذا. Alors دابا فاش غادي يقرا ليا من هذاك ال fichier اشنو خاص يدير؟ خاصو يدير ليا text box الان، غادي يحط فيه سميه اللي هي text égal اشنو CC values.get اللي هي login. متفقين؟ وفي text box numéro 2.text غادي تاخد ليا cc.values.get mot de passe سميتو mp. Alors نمشيو ل TP 4 اللي درنا، غنقولو ليه exécuter، غادي نشوفو اكتيليزا la page. Alors login غيكون هو عماد، وال mot de passe مثلا ندير فيه 1 2 3 5 6، ندير bouton. ها هو داني دابا ال page الثانية هي TP 4 1، ندير récupérer، ها هو جاب ليا login وال mot de passe. بهذا تنكون كملنا هذه ديال la méthode الثالثة بالكوكيز. نشوفكم في فيديو الماجي ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.